يلا. يا فتاح يا عليم يا رزاق، اللهم تقبل مننا هذا الصيام يا أحسنكم. يا فتاح يا عليم يا رزاق. الو. الحمد لله تمام. هلا بالصاحب، هلا يا طيب. والله قاعد على السطوح، وين انت ليه؟ إيه يلا طفش الباب واطلع، اهلا وسهلا. مفتوح، يا فتحته وعرفته من الصبح. راسي يا صاحب، راسي. هلا هلا. من وين اجينا هالبلوي؟ استغفر الله العظيم. مصيبة مصيبة. الله الصاحب. السلام عليكم، شلونك يا غالي؟ هلا يا غالي. خليك خليك بارك والله ما تقوم. والله ما بصير واجبك. هلا بالصاحب. هلا يا غالي. احلى زلمه. ايش عم تسوي هون صاحب؟ والله قاعد بهالشمسات عم عملنا قهوه يا زلمه، والله نشفان ريق قسما بالله. مش مانك صايم؟ مش اجى رمضان حتى نصوم يا زلمه؟ والله انا صايم يا صاحب، ما بس نعمل لسه في 4 5 ايام من رمضان صاحب. إيه انا بصوم قبل باسبوع يا صاحب. والله احسن كمان واحد يتعود، بس يلا ما بس عملنا فنجان قهوه. زي خلي عملنا فنجان قهوه، والله نشفان ريق قسما بالله. تكرم تكرم. عم بدور عندي بالبيت قهوه ما في، سكر ما في، غاز ما في، مي ما في، الا نرجع من الصاحب الله حسبنا يخلينا الله اياه. ونعم الوكيل. زي عملنا فنجان قهوه صاحب، الله يخليك. والله ما في غيرك. يا تكرم. الله هالزريعه. تكرم تكرم تكرم. يا والله شيء قلب. والله نصب عليه شي مصلي هلا، نصب عليه شي مصلي احسن شيء. فنجان قهوة نقطف لنا شي زريعة ناخذنا على البيت، ما في اكل شيء. يا الله من وين اجتنا البلوي؟ ما ناوي ابتلي بشي واحد، بس حسبنا الله ونعم الوكيل. ايش نصير اجر وسغل، ايش نصير صايمين. تكرم تكرم يا صاحب تكرم. هلا بالغالي، هلا بالحبيب. تفضل يا غالي تفضل. تفضل يا طيب. اهلا وسهلا. شلون وضعك انت، بتشتغل ما بتشتغل؟ ايه الحمد لله عم اشتغل يا اخوي. ليش عم تشتغل بالله؟ والله هالايام عم اشتغل بمحل اتصالات. ايه. ايه والله عم اشتغل بمحل اتصالات. حولنا يا ظالم ب 2000 رصيد. تكرم عيونك اخوي، ولو عندي. وبس تحولون انا ببعث لك اياهم على المحل. عندي هذا يا رب. استغفر الله العلي العظيم. والله ما بعرف من الصبح انا هيك من اول ما فاتح برجوس اليوم. ليش بابا؟ مش نازله شوي شوي بدي احطها هون. صاحب جدد لنا اياها. تكرم تكرم تكرم. الله يكرمك. تكرم. لا تؤاخذنا والله، عملنا لا تزعل. تكرم، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك. والله بدون قصدي. نعم والله العظيم بدون قصدي. اوف حسبي الله ونعم الوكيل على الزمن، خلينا نرجف رجف، استغفر الله العظيم. بس خلينا نجيب لنا قهوة. والله ميت من الجوع كمان، خلينا عملنا فطور هلا. ايش ما الكفار ما التكشار، ايش ظالم، الله لا يوفقك. الله لا يوفقك. هلا يا صاحب، هلا. والله لا تاخذني يا حبيبي. تفضل يا شرفي بدون قصدي. صاحب؟ عن جد بدون قصدي. يا صاحب، انت بطول هون؟ لا يا صاحب عم تطلعني؟ لا والله ما بقلعك، بس كرمال ما تشهيني. الله يسلمك. يعني بتعرف انت صايم والله حقك ما بصير. ايه طمنا عنك، انت ايش عم تشتغل هالايام؟ والله ما بشتغل شيء بهاي البيت. يلا يلا الله كريم. ايش بدنا نسوي؟ ليش البلد فيه شغل يا صاحب؟ البلد فيه شغل، انت بتعرف يا زلمه، ضروري تسالني هالسؤالات. اوه كبيت يا زلمه، فرجيني. هلا شو كبيت؟ اوه استغفر الله العظيم. قسما بالله اليوم مالي حظ. ايش شو انت ينعم كافر؟ اختل عيشي يا زلمه، ينعم اختل عيشي. كافر انت كافر. قسم بالله مال مالي حظ حرام اليوم. مال داشر. هلا بعطيك حق افريج عم سمعني فيهم يعني؟ لا ما بسمعك فيهم، بس يا زلمه طلع. بدي خليهم يسمعوا على فاتحتك. اخوي انت حلفت اليوم مالك عم تبتلي شيء عدا. انا حلفت حلفاني باطل، انا والله اعطيك حق دزيني. والله حلفاني باطل. عانيني كل عني فيها عموت ما حدا.